الله على محمد صلى الله عليه محمد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بكل هول من الأهوال مقتحم صلى الله على صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه